مجازر الحولة، الغوطة، دوما، خان شيخون. طيب. الحديث عن 14,000 معتقل ماتوا تحت التعذيب بين 2011 و 2015. الكيماوي، البراميل. طيب هلا نحن ما لنا بصدد نقعد ندافع عن هالتفاصيل، بس لأنه هذا حديث يروى طويل جدا. ليس كل ما قيل صحيح، في بعضه صحيح وفي بعضه مو صحيح، والأيام تكشف. أنت عندك دولة، ومن حق أي دولة أنها تدافع عن أمنها القومي. أكيد قتل الناس ما حدا بيرضى فيه، بس مو كل دولة بكل أنحاء العالم لما الوضع بيقرب على أمنها القومي يسمح لها كل شيء. ليش فقط سوريا ما كان لازم إنه هي تحمي أمنها القومي؟ ليش فقط سوريا؟ ترتكب مجازر؟ لا، مو هيك القصة. وفي أشياء صحيحة وفي أشياء أكثر بكتير مو صحيحة. في أشياء كتير ظلم، بس من حق الدولة تدافع. وهذا الكلام يعني أنا عم قوله من باب السياسة يلي أنا ما بحبها، بس من باب أنه إنسانيا من أول لحظة أنا الدم السوري كله دمي، ما في دم أغلى من دم. والأمهات، الناس يلي راحوا كلهم أمهاتي،